ريت المشاكل هذه الكل صارت في à partir من ال coupe du monde، كي ولينا من ال coupe du monde نراضيو في فلان ونراضيو في فلان باش فلان ياخذ فلوس، فلان ياخذ فلوس. لا لا، انا 12 عام، انا 12 عام في الموضوع هذا. ثم حاجات وضحت. يقصد بعد ال coupe du monde ولات بوفضوح ياسر. على الاخر. ولا لا خوف من لا شيء. على خاطر صحيت، هي قلت كلمة باهيه. من وقتها. ما عادش يخافوا، ما حد من وقت شيء. من وقت من اللي جات متاسسه. على وقتها من ال coupe du monde، على نحكي على ال coupe du monde، خاطر ال coupe du monde، ال liste نتاع ال coupe du monde وضحت لنا برشا حاجات. من اللي سعد بقير يذكروا بالخير. ولينا نراضيو في جمعيه، وخاطر انا صار لي، انا واحد من صار لي. اصوات ما سمعوهمش قبل، تحكي يتكلم لاعب. واللي يحكي عليه وليد، سامحني طارق، صار لي لي انا، ولينا نراضيو في جمعيات. شنو صار لك؟ صار لي لي انا في ال qualification تاع ال coupe du monde 2018، حضرها من A jusqu'à Z. Capitaine في صفاقس وماخذ من احسن اللاعبين في افريقيا المحليين، automatiquement باش تكون موجود. انا وياسين مرياح، تنحيت انا، تنحى وليد، خاطر وليد كان معنا من مستير ويعمل في saison باهيه، وعيطوا العباد ما مشاوش معنا راهو جملة qualification، خاطر لازمك ترضي فلان مش موجود من الجمعية ذيك مش موجود. في العنوان ما لعب حتى ماتش qualification. لا لا، خلينا نحكي على التوانسه، نحكي على التوانسه، نحكي على التوانسه، نحكي على التوانسه، لا لا، نحكي على الجوارات الموجودة في تونس. اللي يلعبوا في تونس. اللي يلعبوا في تونس، يلزموا يعيط من غادي باش الجمعية تاخذ فلوس. باش يقسم. تقسم منا ومنا ومنا ومنا. كيما صار سنه. كريم، وانت ما تتكلمش. يا ودي نقول لك حاجة نوفل، انا الحمد لله يا ربي الكورة علمتنا برشا حاجات، والكوره راهي انا ساعات كي نبكي على الكوره، حتى بيني وبين روحي في الدار نبكي على الكوره، خاطر كان جاي مش من الكورة راني ما نوصلش انا هكا. هذيك نعمه عطاها لي ربي. هي ما كريم، انتم وقتها ما تكلمتوش. لا لحظه. وانا ما تكلمت، انا ثم ربي. خليه يكمل هيثم. هيثم. هو مش يلوم عليهم. انا ما نلوم على حد، انا نلوم. هو يلعب ومش يتكلم. اما اللوم كان لعبوا بسمعة تونس كان ثبت. ليه حاجة اخرى ذيك. لحظة لحظه، هيثم هيثم هيثم، لحظة لحظه، كمل كمل ال 20 ثانية قبل ما نخرج. انا حكيت، انا مرة حكيت موضوع وحكينا فيه هنا والولاد الكل موجودين، حكينا على ال primeات كيف تتمد في l'équipe nationale، من بعد خرج شكون قال لك لا، رانا نمدوا الناس الكل كيف كيف، وهذا رانا عمرنا ما مد l'équipe nationale الكل كيف كيف. كريم، خذيت انت prime تاع ماتش؟ حتى فرنك. نحكيو la qualification coupe du monde، la qualification coupe d'Afrique. ما تاخذ. الناس الكل خذيت، انا ما خذيتش. علاه؟ انا ما نتكلمش. انا وقتاش ياخو؟ تعرف انا ثم ربي راهو. تعرف وقتها ياخو؟ انت في يرجع. انت في الحسابات. كي ما يرجعش ما ياخوش. الحق، لحظة لحظة لحظه. لا ورجعت انا وليد. استنى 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 استنى. ورجعت وما خذيتش. لحظه. الناس الكل خذيت، انا ما خذيتش، الوحيد اللي ما خذيتش. وعلاه ما تتكلمش؟ انا ما نتكلمش، انت تعرفني. اسمع اسمع، انت في الحسابات نتاع الجامعة ما ياخذ فلوس. والله لا خذيتها. اوه اوه اوه، stop stop، عاودها عاودها. نعرف ونعرف ونعرف، وكلامك هذا يجاني يعني. نقول لك حاجة هيثم. انت في الحسابات معناتها ما دامك موجود في التصويره نتاع اللاعبيه الموجودين، انت ماخذ الفلوس. نقول لك حاجه. ايش معناتها؟ معناتها واحد سرقهم. والله الله اعلم هذا. لا لا. اي حسب كلام هيثم. شنو تقولوا كلام؟ نحن نعطيك الخبر وتعليق حر. انا يا نوفل. مش انا نعطيك الخبر وتعليق حر. انا انت يمكن عرفنا بعضنا ما عندناش مده وك عرفتني. انا انسان راني والاولاد يعرفوني وكورت معاهم، انا يمكن الوحيد في تونس جورات الموجودة الكل تو كورت معاهم. والكل يحبوك صح. والحمد لله يا ربي. والله برشا. لا اسمع، والله نوفل متربي هو والكل يحبوه ولعب في صفاقس، لعب في. انا نعرفه، لحظه، انا نعرفه عندي اشهر وليد الصديق نتاعو، خاطر عمري بصراحة قمة في التربية وفي. انا نوفل عندي principe، ربي اعطاني نعمه اللي كره القدم، انا نركز كان على ال terrain، على ال terrain، ما يقلقنيش فلوس اللي نحاول لي ربي، اللي نحاول لي العباد منا يرجحوا لي ربي من. اما حاجة بركه، انا الحمد لله يا ربي ماديا نجم نعيش، اما ثم عباد ما تنجمش وتستحق الفلوس هذيك وما خذتش. ونقول انا حاجة يمكن تنجم توجع les managers كي يدخلوا راهو في l'équipe nationale تولي مشكل كبير. Les managers كي يدخلوا في l'équipe nationale تولي مشكل كبير. رتعوا فيها. وتولي تاخذ حق عباد. خاطر قبل راك تعرف ما تمشي l'équipe nationale، l'équipe nationale في تونس ولات سهلة نوف. تعرف ما تمشي équipe nationale وهو مين صار ولا équipe nationale، راك لازمك على الاقل تعمل saison ولا اثنين ولا ثلاثة تبدا ابرز ما موجود في افريقيا وفي تونس. هنا ولات في تونس وراو زاد ثم الاعلام عنده دور كبير، راك تعمل زوج ماتشات باهيين تلقى روحك équipe nationale.